السلام عليكم الخوت، هاني كلشي مزيان؟ نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير كيف ما ديما الخوت. فيديو جديد الخوت، اليوم سلعه جديده، سلعه البحر وسلعه الصخرة الخوت. عندي سلعه جديدة الخوت وعندي سلعه كثيره، السلعة ما طلعتهاش الخوت، انا باش غادي نطلعها كاملة نصورها لكم، كنصور لكم échantillon. السلعة موجودة عندي الخوت، سلعه البحر، عندي باراسورات، عندي عصارات ديال الليمون، عندي كراسة اللي كيتجمعوا. ما علينا الخوت، غادي نقول لكم الثمن ديال الجملة ديالهم. الثمن باش خديتهم الخوت، خديت السلعة. دابا السلعة اللي غنوريكم هادو راه échantillon، السلعة عندي موجودة باش غادي نطلعها كاملة الخوت. راه كنطلعها حتى للدار عاد كنصور باش يكون فيديو نقي وما يكونش فيه الضجيج. الا درت لكم الخوت فيديو في السوق انا ما غاديش شي كلمات ما غاديش تسمعوهم، درت فيديوهات كيكون الضجيج بزاف الخوت. نصور في السوق الا كان السوق شوية كما كنقولوا مرخوف. دابا الخوت بغيت نقول لكم، انا نعطيكم الثمن ديال ال parasol، نعطيكم الثمن ديال الكرسي اللي كيتجمع، نعطيكم الثمن ديال الكرسي ديال ال sac، ونعطيكم الثمن ديال العصاره. بالنسبة للعصارات خديتهم من عند واحد بوحدو، والكراسه خديتهم من عند واحد بوحدو، باش نكونوا فاهمين. دابا الخوت نقول لكم واحد الكلمة، هاد الثمن اللي غنقول لكم راه ما غتلقاو حتى شي بلاصة، راه عندي انا وعند واحد السيد، وهاد السيد اللي عنده وغادي نقول لكم وغنعطيكم القناة ديالو، والله يسهل على اي واحد. بالنسبة لواحد الدري قال لي ستر رزقك، علاش اخويا غادي نستر رزق هاد الناس؟ راه خاصنا نعاونوها، خاصها حتى هي تعرف منين تدخل الخبز. انت باغي تعيش بوحدك؟ لا خويا غنوري الناس، ما غاديش نستر رزقي. البركة اللي كتستر هي اللي كتشيط لك واللي كتخزن، هذيك هي ديال السترة. اما الحاجة بحال خديتيها راه باينة. دابا باغي نقول لكم هاد السلعة راه عندي انا واحد السيد بهاد الثمن، وهاد السيد غنقولوا لكم، غنقول لكم في هذا الفيديو، غنقول لكم السيد و la chaîne ديالو، غتدخلوا عنده وغتلقاو نفس الثمن. هاد الكراسة الخوت كيديروا جملة كيديروا 60 درهم، هادو كيديروا 60 درهم والاخرين كيديروا 60 درهم، يعني الثمن ديالهم شحال كيبيعوهم لكم؟ كيبيعوهم لكم 75. دابا سمعت هاد اليومين غادي تزادوا، غيوليو 80 حتى 85. ما علينا، انا الثمن اللي كنقول لكم هو باش غنبيع لكم. وحتى الارسال الخوت، الارسال بنادم يصيفط لي على حساب 4 الكراسة، 3 الكراسة والفوق، باش حتى انا ما تسخسخش. ما يمكنش ليا بنادم يقول لي صيفط لي كرسي واحد، فهمتوني اخوت ولا لا؟ دابا الخوت غنقول لكم الثمن، قلت لكم هنا كاينه 60 وهنا كاينه 60. عندنا ال parasol، ها هو هاد ال parasol راه غليظ، هاد ال parasol غليظ شي، هذا راه كيدير الظل. كاينين شي باراسورات ما كيديروش الظل، parasol مظلل 100%، وانا عندي بحالو، انا عندي بحال هذا. هذا كيدير الثمن ديالو بحال خديتو 120 درهم، هادو كيديروا 120 درهم، 120 درهم. هاد القاع هذا كيدير 50 درهم، هذا كيدير 50 درهم كما قلت لكم. parasol 120 درهم، هادو 60، هادو 60. كنهضر لكم بالجملة باش كيبيع السيد وباش كناخد انايا الثمن ديال باش كنبيع. دابا باش كنبيع انا كنبيعهم 100 درهم، كنبيعهم ب 2400، 100 درهم، 11000 فرانك على حسب ال qualité. بالنسبة لهاد ال qualité الخوت واللون تا هو كيلعب الدور، اللون شي اللون الزواقات هي اللي كتزاد فيها 10 درهم 20 درهم ال qualité. هذا راه شبكة، هذا الشبكة هذا كينشف في البلاصة. نزيدو بالنسبة لهادي قلت لكم 1000 ريال، هادي كيوقف عليها ال parasol، هادي ديرها في السطح في piscine، بيع وشرا خدامه لك. وبالنسبة لهادو الخوت راه كيديروا جملة، هادو خديتهم من عند واحد السيد بوحدهم. هادو شحال كيديروا جملة؟ هادو خديتهم ب 15 درهم، هادو كيديروا 300 ريال. هادو الخوت راه فيهم الخبز، هادو كنقول فيهم انا 1200، 1200 كتبيع ب 1000 ريال، ما بعتيش تبيع ب 40 درهم، الا بعتيها ب 40 درهم عندك 500 ريال ربح. هادي العصاره ديال الليمون، شوف هادي كدير لها هكا، كتخشي الليمون تقسم على جوج وكتورك عليها بحال هكا، تعصرها في يدك، تورك عليها بحال هكا وكتكب هادي، شوف هادي اللي كتكب، كدير هذيك ها، وملي كتسالي كاين الليمون اللي كيكون فيه العظام كيكون فيه داكشي، كتحيد هاد الشبيكه هادي، كتنيطوايي، كدير لها داك ها، كتنيطوايا وكتردها. وبالنسبة للشبكه ما رديتها درتيها هكا ما تردش، ما تخدمش لك. خاصك ديرها تحطها مقاده بحال تحطها على ديك النيوفه عاد تسد لك، باش ما تفرشيش عليها تولي مطردقه. حيت دابا هادي اللي ما ركبتيهاش مزيان، ها اللي ما ركبتيهاش مزيان انا ما غاديش تسد لك الخوت. ها شوف، واخا تبغي تعصر ما تعصرش لك، حيت فيها هنا شوف كاين واحد الفلس خاصك تهزها بحال هكا. هاهي ملي شديتها هنا، شوف ملي شديتها هنا كتحطها على هاد النيوفه هادو، هاهي كتهود ديالك، شوف كتشدها كتعصر فيها. هادو كيديروا 300 ريال، هادو الجملة، هادو الجملة كنهضر لكم على الجملة كيديروا 300. هادي كتقول فيها 60 درهم كتبيعها ب 1000 ريال، تبيعها ب 900، تبيعها ب 40 درهم، تبيعها ب 35، تبيعها ب 700 ريال، عندك 20 درهم ربح. فهمتوني اخوت ولا لا؟ وبالنسبة لخوت ال parasol، ال parasol مع هذا كيكون معاه cadeau، هذا الغلاف ديالو، هذا هو كيتجمع فيه الخوت. غادي نوريكم ثاني هادي Pest Mark، هادي عرفتوها ديالاش؟ هادي ديال الحشرات، ديال الحشرات. هادي كدير 120 درهم، هادي كدير 120 درهم اخوت. كدير لها ال prise ديالها، شا كدير لها ال prise ديالها وكتجي لهنا وكتورك على هاد ال bouton، ها هي شا. وعندها هنا ملي تبغي تتعلق بالنسبة للمحلات مولين الزريعه حتى الدار حتى هي كتعلق، شا كتعلقها بحال هكا، كتعلقها. هادي راه مزيانه. وبالنسبة للخوت اللي بغى يستعملها وبغى يحطها بحال هكا في الدار، يحطها بحال هكا على التوجيه هادي والكتبه تكون قدام، حيت دابا هي عندها واحد الشبكة هنا مدوبله، شتيها ما مدوبلاش، قلت لكم مدوبله. شي من قدام غتبان لكم هاد الشبكة اللي دايرة هك، ولا الا قلبناها بحال هك شتيها ما غتبانش لك. يعني الخدمة ديالها اللي كتكون الخدمة ديالها كثيرة 100% هي هادي. حتى تما من هنا، حتى من هنا تخشى شني ولا الدبان ولا شي حاجة راه غادي يموت. ولكن هادي une fois كيدخل من هنايا كتبع الضوء، كتحط اليد على داك الشبكة اللي غادا بحال هكا بحال الشوايه، الله يرحم اللي مات. فهمتونا الخوت ولا لا؟ غنوريكم ثاني بالنسبة شنو هو شنو بالنسبة للخوت. هاد ال air fryer، هادي ال air fryer هادي غندير لكم فيديو ديالها بوحدها الخوت. دابا الفيديو قريب 10 دقائق. هادي غنقول لكم الثمن ديالها بشحال خديتها، كدير شي 600 درهم مع 700 درهم. عرفتوها هادي كطيب الدجاج، طيب الحوت، طيب كلشي. هادي راه طاكسي، ولكن غندير لكم فيديو ديالها بوحدو. بالنسبة للسلعة الخوت، السلعة راه عندي موجودة. دابا باش نبقى نصور لكم داكشي اللي كيبغي الوقت، داكشي علاش غبرت عليكم الخوت. ودابا راه القضية فهمتي، القضية فيها الصيف، بنادم راه كيمشي كيبيع كراسة، كيبيع لعيبات، خصني نحيد علينا السلعة. يمكنش كل مرة تبقى دير فيديو. انا كنوريكم النقيبات، نوريكم التويشيات باش ما تقولبوا ما والو. بالنسبة للكراسه قلت لكم راه موجودين، هذا هو اللي كاين. المهم الخوت دابا ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو اخر ورا هذا، باش غادي نوريكم بياسات اخرين اللي غادي تشوفوهم وغادي نوريهم لكم، نوريكم القوالب ديالهم. وهذا هو اللي كاين. يلا حيدوا الخوت، شنو الفيديو الجاي الخوت ان شاء الله غادي نديرو لكم. وبالنسبة لديك الدري اللي قال لي الفيديو هذا اللي غيتلاح دابا، هذا الفيديو كنصور لكم الفيديو اللي قبل منه، واحد خلينا كتب لي commentaire غتدخلوا غتشوفوه. كتب لي commentaire قال لي لا، قال لي كون بقيتي في الحمام كنتي غادي مزيان. لا بالعكس غادي مزيان. شي لا انا لا حسيت براسي ما غاديش مزيان غنقلب ال domaine. شي من حد ال abonnés كتزاد راني غادي مزيان، من حد ال abonnés اللي كتنقصت كنعرف راسي راه كنزيد كنطيح. ما تشوفوش في الفيديو شحال كيضرب في ال vues، ما كنشوفش انا الفيديو شحال كيضرب في ال vues، كنشوف ال abonnés واش كتزاد ولا كتنقص. فهمتوني ولا لا؟ بنادم وقال كيبان ليا وقال بنادم ناعس، بنادم راه ناعس الساعة 9. هذا هو اللي كاين الخوت. ها انتم ال parasol، اللعيبات اللي قلت لكم. حقا قبل ما ننسى، كنت غادي ننسى نقطة واعرة، غنعطيكم النمرة ديالي بعدا اللي ما عرفش النمرة ديالي، 06 95 99 00 03، 06 95 99 00 03، فيها واتساب appel مرحبا. وبالنسبة للبياسات اللي قلت لكم عند السيد هادو، ديال 15 درهم هادو، اقسم لكم بالله تنبغي لكم الخير. اللي بغى يتقداهم فيهم الخبز، الشي اللي بغى يتقداها هادو عنده 4000 ريال ولا 6000 ريال، شي عندك 500 درهم، اقسم لك بالله تتبدا هذا المشروع هذا. وما تقولش بنادم منين تقديت ولا منين خديت. واخا انا وريتكم، راه قال لك الله يجيب الغفلة ما بين البيع والشاري. ما علينا الخوت، غادي ديروا، شوف غادي تكتب، انا نعطيكم la chaîne ديال السيد. انا الثمن اللي كنقول لكم باش كناخذ انا كياخذوا هذا السيد هذا. غادي ديروا اواني حمزة البرنوصي، غيطلع لكم اللوغو ديالو بالحمر مصور المحل، اللوغو ديالو في محل راه غيبان لكم بالحمر. غادي ديروا اواني، كتبها بالعربيه، كتب اواني حمزة البرنوصي، غادي يطلع لكم السيد. وحاول تقرا العناوين ديالو، راه كيلوح فيديوهات ولا عنده محل اخر، الله يسهل عليه. وهذاك الدري راه درويش كيتعامل. غادي ديروا اواني حمزة البرنوصي وغادي تهود الفيديوهات ديالو بشوية بشوية بشويه، وقرا العناوين، ماشي تمهود، قرا العناوين. بالك كراسة دخل، ملي يبانوا لك هاد العصارات دخل، فهمتيني ولا لا؟ دخل وشوف، شوفني واش كذبت عليك ولا ما كذبتش عليك. هاد الكراسة الخوت دابا هادو بالنسبة 60 درهم كتخادو ب 60 درهم، الناس كتبيعهم بخمسة، شوف كيبيعوهم ب 75 درهم غيبيعوهم ليكم. وكاين شي وحدين كيقول لك 2600 3000، طيح ليه في 100 درهم غيبيع لك، طيح ليه في 2400 غيبيع لك، طيح ليه في 2200 غيبيع لك. هذا هو اللي كاين. ومازال نعطيكم قوالب اخرين، انا كنقول لكم اللي كاين. ديروا هاد اللعيبة وتقدموا من هاد السيد. هاد اللعيبات هادو راه قلت لكم فيهم 5 سنين 300 ريال، هادي غتعطيها 300 ريال، والله ما كنكذب عليكم، ما تعطيها 300 ريال هادي. انا راه قال لي هو قال لي 20 درهم وغنقول فابور خاص. هذا هو اللي كاين الخوت. دابا الخوت ان شاء الله ما نطولش عليكم، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو ورا هذا. انا دابا غنسكت هذا الفيديو، غندير لكم فيديو اخر. هذا هو اللي كاين. يلا خوت دابا ان شاء الله نتلاقاو، حيدوا الله يعاونكم.